داك الفيديو اللي خرجت به بنتي يسرى كتقول داك الكلام. انا جيت في هذا الفيديو هذا غادي نجاوبها صراحه، خصني نجاوبها. شوفوا الدنيا كيفاش كتدور. الانسان كيولي مع بنته اقرب الناس ليه، نقول لك، واحتراما لك العلاقه اللي بيني وبينها، علاقه الاب وبنته. تصوروا معايا علاقه الاب وبنته، مهما كانت الظروف، مهما كانت هادشي اللي كنعيشو، هادشي كيبقى نتيجة واحد المشاكل، نتيجة واحد الكوارث دزنا منهم، وهذا عطاو هاد النتيجة هادي. ولكن كتبقى العلاقة كتبقى دائما ما عمرها للأبد، علاقة البنت والأب ديالها. هاديك كتبقى بنتي وأقرب المقربين ليا وكبتي، ما عندي ما ندير. واخا تغلط وتقول، واخا انا عندي الجواب مثلا ديالها، واخا انا ما نجاوبش في اليوتيوب هكا ونجلس نتعاطى معاها. انا هادشي اللي حنا فيه دابا ما بغيناش يكون، وبغينا الاوضاع تصلح. حيت علاش كتبقى هذيك بنتي ما تنكرهاش وما عمرني نكرهها، وكنبغي لها كل الخير، وكنبغيها تكون معرفين، وهي حتى وما نضرهاش، وهي حتى هي ما كنظنش تكرهني وما تضرنيش. راه غير البارح ما عرفت كيفاش وقع لها وجبت داك الموضوع بين قوسين وداز. بنتي كتبقى بنتي خط احمر كيف ما بغات تكون، والله يرضي عليها والله يعاونها. وسبحان الله كيعجبني نشوفها في شي صوره زوينه، كيعجبني نشوفها عايشه مزيان، واخا غير من البعيد هكا نشوف فيديو ديالها بانها دارت شي حاجه زوينه، بغيتها دير المشروع ديالها، بغيتها تخدم، بغيتها توصل، بغيتها تكون، الله يرضي عليها والله يسهل عليها. واخا انا بعيد عليها، واخا راه قلبي معاها وراني بكل صراحه كيف ما بغى يكون الحال. هي كتهضر على واحد الفتره دازت، انا ما بغيتش بكل صراحه، ما بغيتش نعاود لي ديتاي باش ما ندخلش واحد المجموعه ديال الجراثيم كاينين في اليوتيوب، باش نكونوا واقعيين. ولهذا انا ما ندخلش في تفاصيل باش ما نكملوش على الموضوع. خلي الموضوع هكا، وخلي الله يهديها والله يرضي عليها. هادشي اللي نقول الله يهديها والله يرضي عليك بنتي، الله يهديك والله يرضي عليك والله يعاونك والله يسهل عليك. وإلا كنت غلط انا ولا غلطت حقك المسامحه. هذا ما كان، لان كانت واحد الفتره كان فيها كل شيء مختلط وما عرفنا هذا من هذا. ما مهم فتره ودازت.